السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل الدنيا، اهلا بكم. سعيدة جدا، وان شاء الله اسعدكم بكل الفيديوهات بتاعتنا وفي عشقنا بالكروشيه. هنبدأ مع بعض النهاردة بغرزة جديدة لشال جديد. الغرزة سهلة جدا وبسيطة، وكمان عايزة اقول لكم حاجة مهمة. انا ما ببدأ الشال وانا بشتغل على السلاسل، ومش عايزة اتعب نفسي في عدد الغرز او غرز مضاعفات عدد كذا، فانا بعمل غرز باي عدد معين، وهوريكم دلوقتي تخلصوا من الغرز الزيادة ازاي. تمام. فانا مثلا هعمل الشال بتاعي 45 غرزة، فانا هزود شوية من عن 45، فهعمل دلوقتي 2 3 4 5 6 7. انا عملت دلوقتي 45 غرزة، هزود مثلا 2 3 زيادة. تمام، دول زيادة. فانا هاجي دلوقتي بالخيط بالشكل ده، وهاخد الخيط وهدخل في الغرزة التامنة 1 2 3 4 5 6 7 8. هدخل في التامنة دي واعمل غرزة حشو. تمام، وبعدين بطلع 1 2 3، وباخد الخيط وبدخل في نفس المكان وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود. تمام، وبعدين بعد 1 2 3، وفي الرابعة هنا بعمل غرزة حشو وبطلع 1 2 3، وباجي اخد الخيط وبدخل في نفس المكان بتاع غرزة العمود وبعمل 3 عمود. قبل ما اعمل العمود التاني، في بس 1 2 2 3 4 5. معلش، دي بتتعمل عادي، بتتعمل عادي 1 2 3، وفي الرابعة هنا بعمل غرزة حشو. تمام، 1 2 3، وباخد الخيط وبدخل في نفس الغرزة بتاعة اللي عملتها الحشو دي، وبعمل فيها 4 عمود، يعني سلسلة عمود و3 تانيين في نفس المكان، بقوا 4 كده. تمام، وبعمل الغرزة بتاعتي 1 2 3، وفي الرابعة هنا بعمل غرزة حشو، بعدين 5 2 3 4 5، وبعد 1 2 3، في الرابعة هنا بعمل غرزة حشو، بعدين 1 2 3، باخد الخيط وبدخل هنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، بعدين باجي هنا 1 2 3، واجي في الرابعة هنا بعمل غرزة. تمام، انا كده مش عايزة اكمل. تمام، انا كده اكتفيت بالجزء ده من الغرزة بتاعتي، والمقاس بتاعي مش عايزة اكتر من كده. طب هعمل ايه؟ هاجي هنا، كويس انا عملت بخيط كبير، يعني خيط تخين. هاجي هنا، الغرزة طبعا ب45 دي عدد الغرزة، فبفك العقدة الاولانية من الغرزة، فبتتفك معايا الغرزة بكل سهولة. ماشي، انا بوريكم الجزئية دي علشان الموضوع ميبقى لكم بالنسبة لكم سهل جدا. اهي الزيادة، انت تعملي غرز زيادة، تخلصي الرسمة من هنا وتظبطيها، يبقى معاكي الغرز اللي فكتيها اهي. خلاص كده، باخد الخيط وبدخل الغرز كده وبشدها وبقفل. انا كده قفلت الغرزة بتاعتي، كده مش هتتفك. تمام، عملت عقدة البداية. خلاص كده، انا مش محتاجة الخيط الزيادة من عندي، مش عايزاه. تمام، بطلع الدور اللي وراها ب1 2 3 4 5 6، وبلف الخيط وباجي على
السلاسل هنا الغرزة الاخرانية من السلسلة، باجي هنا في الغرزة دي وبعمل غرزة حشو وبطلع هنا 1 2 3 وباخد الخيط وبدخل في السلاسل هنا وبعمل 3 عمود بلفة، 1 2 3 عمود بلفة. وبعدين باجي في غرزة ال5 سلاسل دول بدخل فيهم كده وبعمل غرزة حشو. تمام، بنايم فيها ايه ال3 دول، بنيمهم في السلاسل اللي هنا. بطلع بالغرز بتاعتي 1 2 3 4 5 وباجي اعمل غرزة الحشو في الجزء دوت من السلاسل هنا اهي. تمام، بعمل غرزة حشو وبطلع 1 2 3 وبعد كمان بدخل في العمود اللي انا عاملاه اللي هو بتاع السلاسل، العمود اللي قبل كده اللي تحت السلاسل دول، وبدخل هنا بعمل عمود 2 عمود في نفس المكان، 3 عمود في نفس المكان عشان يبقى مجموع كله 4 عمود، وباجي اعمل غرزة حشو في السلاسل ديت هنا بالشكل ده. يبقى انا كده عملت ايه المجموعة العواميد و5 سلاسل ومجموعة العواميد تاني. تمام، طبعا نكمل بعد كده ب5 تاني، 1 2 3 4 5 وباجي هنا بعمل منزلقة او حشو، مش هتفرق كتير قوي. ماشي، 1 2 3 وباخد الخيط وادخل في العمود ده وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود. تمام، باجي هنا في السلاسل وبعمل غرزة حشو وبطلع للسطر الجديد ب1 2 3 4 5 6 بلف الشغل كده وباجي هنا في المكان بتاع السلاسل دي وبعمل غرزة حشو. تمام، اهي كده بداية الغرزة. وبعدين بطلع 1 2 3 وبكمل الغرزة بتاعتي بالشكل ده، 1 2 بعيد بقى واكرر زي ما انتوا شايفين كده. هي الغرزة هي مكانها بيختلف شوية لكن هي بكررها. واطلع 5 وبعمل غرزة هنا حشو واطلع 3 وادخل على العواميد وبعمل 3 عمود في الفراغ هنا وهنا في غرزة حشو في ال5 سلاسل وبعدين 5 سلاسل تاني 4 5 باجي هنا غرزة حشو. تمام، و3 وبدخل في العمود دوت اللي هو ال3 سلاسل دي اللي بالورب وبعمل 3 وبعدين باجي في الاخر خالص هنا بعمل غرزة حشو برضو وبطلع السطر الجديد اهو شايفين اهي. اوضح لكم بس الغرزة دي اول السطر اهي، بس طبعا عشان فيها لكرة فبتمط شوية معاكي بس كده. بوضح لكم بس المسافات والمكان كده. وبطلع بقى السطر الجديد برضو ب6 هي بتتكرر 2 3 4 5 6 وباجي هنا بلف الشغل وبمشي برضو بغرزة حشو واكمل السطر بتاعي زي ما عملته 3 حشو هنا 3 هنا برضو وحشو، ونفس القصة بتتكرر معاكي طول ما انتي ماشية. بداية اهي السطر كده بداية السطر ونهاية السطر زي ما اتفقنا مع بعض. تمام، غرزة سهلة جدا وبسيطة وهوريكم كمان لما ارتفعت بيها والمقاسات وكل التفاصيل في اخر الفيديو. فضلت حبة صغيرين هوريكم الشكل لما يكبر شوية عشان تشوفوه اكتر من كده يبقى واضح. تمام، بكده انا خلصت الوحده بتاعتي اللي انا عملتها والجزء اللي انا عملته من الشكل اللي انتوا شايفينه. ما خدش مني خيط كتير، خد 50 القطعه دي خد 50 جرام. القطعه دي العرض بتاعها يعني المسافه من هنا
لهنا، وده الطول بتاعها 16 سنتيمتر، والعرض من هنا لهنا 30 سنتيمتر. هي عريضة شوية، فأنا عملتها بالعرض ده عشان تقدري تشوفي المستوعبين. عايزة كام سنتي هتحتاجي كام شلة من الخيط ده. الجزء ده مكلفني 50 جرام من الخيط، والخيط الشلة 50 جرام ب15 جنيه. تمام، يبقى انا عملنا تكلفة الخيط، كمان الطول بتاع الجزء اللي عملناه بشلة واحدة، كمان عرض بتاعها هيبقى قد ايه، وانتي ليكي حرية التصرف. الابرة اللي انا استخدمتها ابرة رقم 5. انا النبادي عملت ابرة كبيرة شوية، ولذلك تلاحظوا ان المسافات بين الفراغات كبيرة. تمام، وعملت برضو عرض شوية غير قبل كده. وان شاء الله يكون الفيديو النهاردة عجبكم واستمتعنا مع بعض بورزة النهاردة. شكرا لكم، الى اللقاء بإذن الله، ومع تحياتي جيهان أنصاري.